السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا ان شاء الله في فيديو النهاردة هنتكلم عن درس مهم جدا. هو الدرس ده بيتكلم على لي ماتيير سكولير. لي ماتيير سكولير اللي هي المواد الدراسية، يبقى لي ماتيير سكولير. لي ماتيير سكولير. طب انا الدرس زي ده السؤال بيجي لي ازاي؟ السؤال ممكن يجي لي كده، يقول لي qu'est-ce que tu apprends à l'école. qu'est-ce que tu apprends à l'école يعني ماذا تدرس في المدرسة. يبقى qu'est-ce que يعني ماذا، tu apprends أنت تتعلم أو تدرس à l'école في المدرسة. زي ما احنا متعودين أنا باخد من السؤال في الإجابة هقول كده j'apprends أنا بتعلم، وأقول المواد اللي أنا بتعلمها. واهم حاجه قبل اخر ماده لازم احط ايه اللي هي بتساوي and في الانجليش. يبقى هنا لما يقول لي qu'est-ce que tu apprends à l'école ماذا تدرس في المدرسه، هقول له كده j'apprends واقول المواد اللي انا بدرسها، وقبل اخر ماده هقول ايه واقول اخر ماده. طيب نبدا نشوف المواد الدراسيه. اول ماده l'arabe. l'arabe l'arabe اللغه العربيه. بعد كده l'anglais اللغة الإنجليزية. l'anglais l'anglais. بعد كده le français اللغة الفرنسية. le français le français. بعد كده l'espagnol اللغة الأسبانية. l'espagnol l'espagnol. بعد كده les mathématiques الحساب. les mathématiques les mathématiques. بعد كده les sciences العلوم. les sciences les sciences. بعد كده la géographie الجغرافيا. la géographie la géographie. بعد كده l'histoire التاريخ. l'histoire التاريخ. l'histoire التاريخ. وخلي بالي الاش ne se prononce pas، ما بنطقش الاش، عشان كده بقول ايه l'histoire. بعد كده l'informatique الاي سي تي. l'informatique l'informatique. بعد كده la musique الموسيقى. la musique la musique. بعد كده le sport le sport le sport الألعاب. بعد كده les arts plastiques les arts plastiques les arts plastiques الارت. وخلي بالي منطقش التي والاس، يبقى النطق الصح les arts plastiques. طيب السؤال بيجي لي ازاي بقى؟ زي ما انا قلت لكم في الاول، ممكن يسالني يقول لي كده qu'est-ce que tu apprends à l'école. qu'est-ce que tu apprends à l'école ماذا تتعلم في المدرسه او ماذا تدرس في المدرسه. هاخد من السؤال في الاجابه هقول له كده j'apprends انا بتعلم l'arabe l'arabe l'anglais l'anglais le français les mathématiques les sciences la géographie l'histoire l'informatique la musique le sport et les arts plastiques يبقى دي المواد اللي انا بدرسها في المدرسة. طيب ممكن يجي لي سؤال بطريقة تانية، يقول لي مثلا quelle est ta matière préférée. quelle est ta matière préférée. quelle يعني ما، ايه تكون تا ماتير بريفيري مادتك المفضلة. يبقى هنا تا يا جماعة دي
دي adjectif possessif، صفة ملكية بمعنى your، يعني بتاعك، مادتك انت المفضلة. طيب انا لما هجاوب باخد من السؤال في الاجابة، هقول كده بدل طا هتبقى ما، هتبقى كده ما هنا بتساوي ماي، يبقى هتبقى ما ماتير بريفيري ايه، واقول اسم المادة. يعني ممكن اقول ما ماتير بريفيري ايه لغاب مثلا، واحد تاني يقول ما ماتير بريفيري مادتي المفضلة ايه لانجلي، واحد تاني يقول ما ماتير بريفيري ايه مثلا لماتيماتيك، على حسب. في طريقة تاني برضو ممكن اجاوب على نفس السؤال، ممكن اقول je préfère، انا افضل، واقول المادة اللي انا مفضلها. je préfère l'arabe، je préfère l'anglais، je préfère le français، je préfère مثلا l'histoire، je préfère l'informatique، على حسب المادة اللي انت بتفضلها. يبقى هنا اخلي بالي ان طا بيتحول في الاجابة لما، ما هنا بمعنى ماي، دي بتيجي مع الكلمة لما تكون مفرد مؤنث، وكلمة ماتير المادة الدراسية هي كلمة مفرد مؤنث، عشان كده بتاخد ايه ما، يبقى عشان كده بقول ايه ما ماتير بريفيري. طيب ممكن يجي لي السؤال بطريقة تانية، الجمع، يقول لي مثلا quelles sont tes matières préférées، quelles sont tes matières préférées، ما تكون موادك المفضلة. يبقى هنا تي يا جماعة دي الجمع، موادك المفضلة. يبقى انا في الاجابه هاخد من السؤال في الاجابه بدل تي هقول مي، يبقى اقول كده مي ماتير بريفيري سون، تكون موادي المفضله تكون. يبقى هنا مي يا جماعه دي بتساوي برضو ماي، لكن هي مع الجمع، مع لما تكون الكلمه جمع، يبقى مي ماتير بريفيري سون. بقول بقى اكتر من ماده، لغاب ايه لو فرونسي مثلا، لانجلي ايه لي مات او لي ماتيماتيك، لي سيونس ايه مثلا ليستوار. او ممكن الطريقه التانية اقول كده جو بريفير، واقول اي مادتين او اكتر من ماده، الجمع اكتر من ماده. يعني مثلا جو بريفير l'arabe et le français، جو بريفير مثلا واحد بيفضل 3 مواد مفيش مشكله، جو بريفير l'arabe l'anglais et le français. واحد بيفضل 4 مثلا، جو بريفير l'arabe l'anglais le français et les mathématiques. يبقى زي ما انت عايز. يبقى في الجمع اهم حاجه اكتر من ماده، اكتر من ايه من ماده. طيب يبقى انا دلوقتي المهم بالنسبه لي ان انا اعرف ان انا لما تسال السؤال qu'est-ce que tu apprends à l'école، معناه انت بتدرس ايه في المدرسه. لما اجاوب هقول كده j'apprends، واقول المواد الدراسيه l'arabe l'anglais le français les mathématiques les sciences la géographie l'histoire l'informatique la musique le sport et les arts plastiques. طيب لو جالي سؤال كيلي تا ماتير بريفيري وبسألك على مادة واحدة، يبقى أقول كده ما ماتير بريفيري إيه، واختار أي مادة مثلا لغاب، أو ممكن أقول جو بريفير لغاب. طيب لو قال لي مثلا كيل سون تي ماتير بريفيري، يبقى هنا ما تكون موادك المفضلة، يبقى أقول كده مي ماتير بريفيري سون، وأقول أكتر من مادة لغاب إيه لانجلي، أو ممكن أقول جو بريفير لغاب إيه لانجلي. طيب آخر حاجة في مون ديكسيونير، بعض الكلمات المهمة لازم أعرفها، لازم أحفظها يا جماعة. أولا احنا زي ما قلنا قبل كده لازم أحفظ كل الكلمات كتابة، احنا مش صغيرين، احنا في جريد 4 أو 3 يعني. هنا أبران، أبران معناها بتعلم أو بدرس، دي ما تيجي مع جو، يبقى لما أقول أنا بتعلم بقول إيه جابران، جابران. طيب في بريفير معناها يفضل، ده فيرب بريفيري معناها يفضل، مع جو بقول ايه جو بريفير يعني انا افضل، جو بريفير انا افضل. طيب في بريفيري معناها مفضل او مفضله، يبقى لما زي ما اقول مادتي المفضله ما ماتير بريفيري، يبقى هنا بريفيري معناها مفضله زي فيفوريت في الانجليش بريفيري. طيب ما دي معنى ماي يعني بتاعتي ماي، لكن ما لما تكون الكلمة مفرد مؤنث، عشان كده بقولها ما ماتير بريفيري، ما ماتير بريفيري. طب الجمع بتاعها ايه مي، طب مي بتيجي مع ايه مع لما تكون الكلمة جمع، سواء جمع مذكر او جمع مؤنث، عشان كده بقول مي ماتير بريفيري موادي المفضلة. يبقى ما للمفرد مؤنث، مي للجمع بنوعيه. طب في نهاية الفيديو اتمنى لكم التوفيق، واتمنى ان هو يكون مفيد بالنسبة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.